السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو الرابع عشر، واللي غنخدمو فيه واحد الامتحان الثاني، الامتحان الكتابي الثاني اللي هو ديال الدورة الاستدراكية، واللي متعلق دائما بلا فاكولتي دي سيونس أكادير. هنا فقط كملاحظة، راه واخا مثلا خدمت جوج الامتحانات اللي متعلقين بالكلية ديال أكادير، كلية العلوم أكادير، هادشي ما تيعنيش بأنه الطلبة والطالبات اللي هما من جامعات أخرى ما غاديش يستافدوا، وإنما العكس، لأنه تتكون بزاف ديال بزاف د الحوايج اللي هي مشتركة في الامتحانات بين الجامعات. إذن ضروري أنه تكون الاستفادة. إذن هنا بالنسبة للسؤال الأول في هذا الامتحان، قالك لو schéma suivant présente la structure de la Terre. Complète la légende indiquée les noms en face des flèches. إذن هنا عطاو لينا واحد لو شيما اللي هي تتمثل بنية الأرض، لا ستركتور دو لا تير، وطلبو منا نعطيو أسماء ديال هاد لي فليش اللي كاينين هنا. كملاحظة بالنسبة لهاد لو شيما، هي ما طلبوش منا المكونات ديال لا ستركتور نمثلوهم كاملين، لكن بالضرورة أنكم تشوفوا لو شيما اللي كاينة في الكور وتعرفوا جميع المكونات ديال لا ستركتور، وكذلك تعرفوا التموضع الصحيح ديالها. إذا حنا غنحطو الأسماء اللي طلبوا منا هنا. إذا بالنسبة لهاد لافليش تيمثل خط كونتينونتال، يعني القشرة القارية. هاد لافليش تيمثل لوسيان، هذا تيمثل موهو يعني انقطاع موهو. هذا تيمثل مونطو سوبيريور، الرداء العلوي. هاد لافليش تيمثل واحد لالتيتود اللي هو بين 70 و 150 كيلومتر. هذا تيمثل مونطو انفيريور. هذا تيمثل غوتنبرغ يعني الانقطاع الثاني غوتنبرغ. هذا تيمثل النواة الخارجية نوايو اكسترن. وهذا تيمثل اليمن، الانقطاع الثالث اللي هو اليمن. بالنسبة لافليش الأخير هو تيمثل نوايو انترن. نمشيو للسؤال الثاني والسؤال الثالث. السؤال الثاني قالك ديفيني لو سولي دو مينوت، يعني طلبوا منا نعطيو التعريف ديال الشمس ديال لو سولي، والتعريف راه كاين في الكور، يعني فقط غتهز وتحط هنا. السؤال الثالث قالك كيلي لا ديفيرونس انتر لو موفمون دو بريسيزيون et le mouvement de notation. طلبوا منا نعطيو واحد الفرق اللي كاين بين موفمون دو بريسيزيون و موفمون دو نوتاسيون. هادشي كامل اللي كاين في الدرس، فقط غنجيو نحطو الإجابة. بالنسبة للتعريف ديال الشمس، سولي une étoile du système solaire dont la classification astronomique c'est une étoile de type Pnine jeune d'une masse d'environ 1,9891 fois 1030 كيلوغرام. لأن هذا تعريف مختصر، يعني ممكن لأي واحد باش يعبر، يعني فقط يعطي التعريف اللي هو صحيح ومختصر. بالنسبة للسؤال الثالث، الفرق بين موفمون دو بريسيزيون و موفمون دو نوتاسيون. بالنسبة لا نوتاسيون هي un mouvement périodique de l'axe de rotation d'un objet autour de sa position moyenne. يعني لا نوتاسيون هي تتعني واحد الحركة الدورية، موفمون بيريوديك، بالنسبة لمحور الدوران ديال واحد لوبجي في المواضيع ديالو، في لابوزيسيون ديالو. بالنسبة لا بريسيزيون est le nom donné au changement graduel d'orientation de l'axe de rotation d'un objet. يعني هاد لا بريسيزيون هو واحد الاسم اللي هو يطلق على التغيير التدريجي ديال محور الدوران ديال واحد لوبجي. إذا هذا هو الاختلاف. نجيو للسؤال الرابع. كوموني لو بيلون رادياتيف جلوبال au sommet de l'atmosphère. Pourquoi؟ يعني هنا طلبوا منا نعطيو نبينو كيفاش داير بيلون رادياتيف في الجزء العلوي ديال الاتموسفير، يعني ديال الطبقة ديال الأرض اللي هي الاتموسفير. بالنسبة لو بيلون رادياتيف يعني مجموع ديال الطاقة المستقبلة والمفقودة بالنسبة للطبقة ديال الأرض بالنسبة للاتموسفير. يعني
طلبوا منا نبينو كيفاش داير هاد البيلون رادياتيف في هاد الاتموسفير. الجواب هو لو بيلون رادياتيف جلوبال au sommet de l'atmosphère est nul، يعني ضعيف أولا منعدم، و en équilibre أولا في توازن، car la somme des énergies provient du soleil est égale à celle libérée par la Terre، l'atmosphère. يعني قالك هنا هاد بيلون رادياتيف في هاد الاتموسفير هو منعدم نيل، أولا هو ممكن يعني نقولو في توازن. علاش؟ حيت المجموع ديال الطاقة اللي هي جات من الشمس، يعني الطاقة الشمسية، هي تتساوي يعني الكمية اللي يتم تحريرها من طرف الاتموسفير ديال الأرض. بالنسبة للسؤال الخامس، quel est l'effet de l'atmosphère sur la répartition latitudinale de la température؟ يعني قالك شنو هو التأثير ديال الاتموسفير في التوزيع الارتفاعي ديال درجات الحرارة يعني على مستوى الأرض. أيضا نجمعو مع السؤال السادس، قالك qu'appelle-t-on humidité Saturne, comment évolue-t-il avec l'altitude؟ يعني قالك يعني اش تنسميو هاد المفهوم اللي هو humidité Saturne، وكيفاش تتطور هاد المفهوم في الارتفاع في l'altitude. إذا السؤال الخامس الجواب هو comme la répartition de la température suit-il de l'énergie selon l'altitude. La température sera plus fort vers l'équateur que vers les pôles. اللي قالك هنا حيت أنه المطلب هو نعطيو التأثير ديال الأتموسفير يعني بالنسبة للتوزيع الارتفاعي ديال درجات الحرارة. إذا التأثير هنا هو أنه يعني درجة الحرارة تتكون يعني في هذه الأتموسفير هي تتكون قوية جدا فوق، تتكون قوية في الاتجاه ديال خط الاستواء، في الاتجاه فيغس ليكواتور، يعني مقارنة يعني بالاتجاه ديال الأقطاب ليبول. يعني في هذا ليكواتور تتكون قوية بزاف مقارنة مع ليبول، يعني مقارنة مع الأقطاب. بالنسبة للسؤال السادس، qu'appelle-t-on humidité Saturne, comment évolue-t-il avec l'altitude؟ يعني نطلبوا منا يعني اشنو تنسميو هاد l'humidité Saturne. الجواب هو l'humidité Saturne est la quantité de vapeur maximale que peut contenir une masse ou un volume d'air. Il diminue avec l'altitude car la température diminue. يعني هاد l'humidité Saturne هو اسم يطلق على واحد الكمية ديال البخار القصوي، يعني كمية المادة ديال البخار القصوي، لا كونتيتي دو فابور ماكسيمال. وهاد لو فابور ماكسيمال هو متكون من واحد الكتلة، من واحد لاماس اولا من واحد الحجم، ان فوليم و ان فوليم، يعني من واحد الكتلة اولا واحد الحجم ديال ليغ، يعني ديال الهواء. يعني هذا هو humidité Saturne. وهاد humidité Saturne هي تتنخفض مع الارتفاع avec l'altitude أثناء الانخفاض ديال لا تمبيراتور ديال درجات الحرارة. السؤال السابع، la figure ci-dessus représente l'évolution de la température d'une particule d'air dans l'atmosphère. يعني هنا واحد المبيان اللي هو قالو هنا تيمثل التطور ديال درجات الحرارة بالنسبة لواحد الجزيئة ديال الهواء، بارتيكول d'air، يعني في الطبقة ديال الأتموسفير. إذا بالنسبة لهذا المحور الآلاتي تيمثل لالتيتود الارتفاع دائما بكيلومتر، محور الأفاصيل تيمثل درجة الحرارة. يعني هادشي باين. طلبوا منا هنا خطوط متقطعة، يعني نسميو هاد الخطوط المتقطعة شنو هما، وهاد الخط اللي هو متصل شنو هو. إذا هادشي واضح بالنسبة لهاد الخط اللي هو يعني في واحد القيمة اللي هي 40، يعني القيمة ديال درجة الحرارة ديال لا تمبيراتور. لذلك هاد الخط هو تيمثل
يعني التطور ديال التمبيراتور، هذا الخط المتصل، بينما الخطوط المتقطعة تيمثلو ليغ أولا أدياباتيك أوميد، أولا أيضا هذا الخط ممكن نسميه غراديين. بالنسبة له نطلبو منا نعطيو واحد لو تيتر، يعني واحد العنوان. إذن الجواب كما قلنا هو خطوط متقطعة تيمثلو أدياباتيك أوميد، خط متصل تيمثل غراديين. بالنسبة للعنوان اللي قلنا هو تيمثل التطور ديال درجة الحرارة ديال واحد الكتلة من الهواء الرطب، يعني مع الارتفاع، مع الالتيتود، في واحد الحالة اللي هي غراديين فيبل، يعني واحد التدريج الحراري اللي هو ضعيف. بالنسبة لهذا السؤال الثاني قال لي كومباري لو غراديين ا لا دياباتيك، يعني نجيو لهذا المنحنى ونقارنو، يعني نقارنو التطور ديال الغراديين، يعني التدريج الحراري، مع هاد ادياباتيك اوميد، يعني ديال ليغ ديال الهواء. ايضا هنا في السؤال الاخير قال لك s'agit-il d'un air sec ou humide pourquoi، يعني في هذه الدراسة اللي درنا في هذا المبيان واش غنلقاو واحد الهواء اللي هو جاف او لا رطب، يعني مع التفسير علاش. اذا الجواب هو انه في هذا السؤال الثاني d'après la figure le gradient est inférieur à la diabatique، يعني انطلاقا من هذا المبيان اللي شفنا الغراديين هو يعني منخفض مع يعني بالنسبة للدياباتيك أوميد، يعني بالنسبة للمنحنى الآخر. بالنسبة للسؤال الأخير il s'agit d'un air humide car le taux de la diabatique est de 5 degrés par le kilomètre، يعني تم الحصول على واحد الهواء اللي هو رطب. علاش؟ حيت يعني المعدل ديال لا دياباتيك اوميد ديال يعني في الدراسة اللي شفنا دياباتيك اوميد هو يعني النسبة ديالو 5 دوغري، يعني في الكيلومتر.